Le sectionneur porte visible. Le sectionneur porte visible, c'est un dispositif qui permet à fermer ou à ouvrir un circuit électrique. C'est-à-dire, il permet de séparer la source d'alimentation, les phases, et l'équipement électrique. Sectionneur porte visible, فيهم أنواع. فيهم ديال très basse tension وديال الباس تونسيون لا موين تونسيون لا هوت تونسيون. بالنسبه لهذا ديال شنايدر يعني ديال باس تونسيون اللي كيخدم 200 فولت 380 يعني عادي اللي هو النوع ديال دي اف 103. لا طونسيون ديال لومبلوا ديالو اللي هي 690 فولت يعني كتخدم بالكورو كونتينيو ولا بالكورو التيرناتيف. واللومبيراج ديالو كيوصل 32 امبير. وهنا لا طونسيون ديال ليزولمون كتوصل يعني 1000 فولت يعني كورو التيرناتيف. سيكسيونور بورت فيزيبل كيكون في الاختلاف ديالهم يعني لا ديفيرونس بيناتهم في لومبيراج ولا في لا كوموند. بالنسبه للسيكسيونور ماشي هو الديجونكتور ولا الانتربتور. السيكسيونور نا با دو بوفوار دو كوبور ني دو فيرميتور. يعني هنايا ما خصكش تفتح السيكسيونور ولي ماشين خدامين يعني ايفيتي ان اوفرتور اون شارج. سيكسيون نيميرو 3 فيه 3 ديال لي بول يعني 3 بول فاز 1 فاز 2 فاز 3. لا كوموند ديالو اللي هو باغ مانيتو ولو سوبور ديالو باش كتفيكسا بلي غاي. يعني هاد النوع هذا كيكون فيه 50 امبير. سيكسيون نيميرو 4 هاد النوع ديال لي سيكسيونور كيوصل لومبيراج ديالو حتى 250 امبير يعني 250 امبير مختلف على هادو. يعني قبل ما تشري شي سيكسيونور حتى تشوف فين غادي تستعملو يعني تشوف لا ماشين يعني لومبيراج ديال لي ماشين عاد كتختار السيكسيونور. سيكسيونور نيميرو 5 لومبيراج ديالو 65 امبير فيه 3 ديال لي بول يعني الفاز 1 فاز 2 فاز 3 ديال السيركوي دو بويسونس وفيه 2 ديال لي بول ديال السيركوي دو كوموند. سيكسيونور نيميرو 6 فيه 32 امبير يعني لومبيراج ديالو 32 وفيه جوج الانواع اما تريبولير او لا تيترابولير فيه اللي فيه 3 ديال لي بور او لا فيه 4 ديال لي بور وكيركب له ان بلوك اوكسيليير. سيكسيونور نيميرو 7 كاين فيه 32 امبير او 40 امبير او 63 امبير يعني كيكون فيه بزاف د الانواع. بالنسبه لهاد السيكسيونور كيتستعمل في لي زارموار الكتريك يعني هاد النوع هذا كيستعملوه بزاف لي زيليكتريسيان في لي زارموار الكتريك. سيكسيونور نيميرو 8 فيه 4 ديال لي بور يعني تيترابولير وفيه واحد لوفيي دو كوموند ولومبيراج ديالو كيوصل حتى 160 امبير. شفنا هنا 8 ديال الانواع ديال لي سيكسيونور بورت فيزيبل يعني اون جينيرال عندهم نفس الدور. يعني سيكسيونور بورت فيزيبل يعني اسور لو سيكسيونمون. شنو هي السيكسيونمون؟ يعني لا سيباراسيون ديال الريزو او ديبار ديال لي زيكيبمون. وهنا اللي خص تعرف ما خصكش تفتح سيكسيونور اون شارج يعني خص يكون الكورون نول. غندرسو هاد النوع ديال السيكسيونور اللي فيه جوج ديال لي بواني. عندنا بواني لاتيرال وعندنا البواني اللي هو فرونتال وفيه السيركوي دو كوموند لي بورن ديال لي كوموند وكاين لي بور اللي هما ديال لا بويسونس يعني سيركوي دو بويسونس يعني فيه سيركوي دو بويسونس سيركوي دو كوموند. وعندنا هنا ليكستراكسيون ديال لي فيزيبل يعني هنا باش كتشوف لي فيزيبل يعني شوفوا واش محروقين ولا بغيت تبدل لي فيزيبل هنايا. وهاد لابارتي هادي ديال ديسبوزيف دو ماناج. سيكسيونور بورت فيزيبل لو شوا دي فيزيبل اختيار ديال لي فيزيبل. كاين لو تيب دو فيزيبل اللي هو ام ولا جي ال جي جي. يعني هاد ام كتعني هي اكومبانيومون و ام هي موتور. يعني خصك تختار لومبيراج ديال السيكسيونور بورت فيزيبل كيكون كومباتيبل مع لومبيراج ديال الموتور. وإلا كان جي ال او لا جي جي كيكون ايزاج جينيرال يعني في الاستعمالات اللي هما العامه. شوا دي فيزيبل يعني هنايا الاختيار ديال الفيزيبل او لا ديال السيكسيونور بورت فيزيبل خصو يكون كومباتيبل مع الريسبتور. يعني لومبيراج اللي كيكون في السيكسيونور خصو يكون كومباتيبل مع الموتور ولا مع لا ماشين. طاي دو فيزيبل يعني كيكون فيه انواع. لا طاي ديالو كتكون متعلقه بالديامتر ديالو باللونغور ديالو. غادي ناخذ واحد ليكزومبل اللي هو مكتوبه فيه باغ اكزومبل سيكسيونور بورت فيزيبل مكتوب فيه 10 في 38. هاد 10 هذه هي الديامتر يعني الديامتر هو القطر ديالو. وهنا 38 هي اللونغور ديالو الطول ديالو. يعني لا طاي ديبوندغا دو بورت فيزيبل شوازي. يعني هاد لا طاي كتعلق على حساب الاختيار ديال بورت فيزيبل اللي كتختارو.
Le sectionneur porte visible فيه circuit de commande وفيه circuit de puissance. يعني السيركوي دو بويسونس كيكون فيه تريفازي يعني فاز 1 فاز 2 فاز 3 وكيكون معاه النوتر. والسيركوي دو كوموند كيكون فيه لي كونتاكت اللي هما اوكسيليير يعني لي كونتاكت دو بريكوبير. وكاين واحد اللوفي هنايا هاد اللوفي ولا بواني يعني بواني دو مانوفر يعني الدور ديالو هو لوفيرتور ولا لا فيرميتور ديال السيكسيونور. وهنايا السيكسيونور نومي كي اون شيما يعني عوض ما تبقى تكتب ديما سيكسيونور بورت فيزيبل كدير غير كي. وهنا لي فيزيبل هادو لي فيزيبل فيهم لي بليزيور تيب يعني كما قلنا كاين تيب اللي هو ام وكاين تيب اللي هو جي يعني هنايا كيكون اكومبانيمون موتور او لا ايزاج اللي هو جينيرال. نديرو ريزومي على السيكسيونور بورت فيزيبل يعني السيكسيونور بورت فيزيبل اي ديستيني à fermer ou à ouvrir un circuit électrique يعني كيفتح ولا كيسد ان سيركوي الكتريك. الملاحظه المهمه هنايا كما قلنا ميمكنلكش تفتح السيكسيونور اون شارج يعني حتى يكون كورون نول. Le sectionneur porte fusible également muni de fusibles de type AM ou de type GG يعني de type AM يعني accompagnement moteur أو لا كيكون ايزاج جينيرال يعني كيكون في الاستعمالات العامة ولا اكومبانيمون موتور يعني كيكون متعلق بلومبيراج ديال الموتور. سيكسيونور بورت فيزيبل سيكسيونور بورت فيزيبل عنده الروبير ديالو في لي شيما هي كي يعني كديرها هنايا كدير كي عوض ما تكتب سيكسيونور porte visible. Le sectionneur porte visible assure des fonctions: isolement et la séparation de la source d'alimentation électrique et l'équipement. C'est-à-dire كيفصل la source d'alimentation اللي هما triphasé ou l'équipement اللي هما les moteurs là les machines. Et la protection contre les courts-circuits grâce aux cartouches fusibles. يعني les cartouches fusibles كيكونوا calibrés. Loi de sectionneur يعني الاختيار ديال السيكسيونور يعني لا فالور دو كورون دو سيركو دو بويسونس هذا هو السيركو دو بويسونس وهذا السيركو دو كوموند. يعني لو سيركو دو بويسونس هنا لو كورون اللي هو اي نومينال ابسوربي باغ لا شارج خصو يكون يعني كومباتيبل مع السيكسيونور يعني الاختيار ديال السيكسيونور خصو يكون مناسب مع الموتور ولا مع لا ماشين. لو شوا دو سيكسيونور بورت فيزيبل c'est un dispositif de contrôle des trois phases, phase 1, phase 2, phase 3, avec ou sans contrôle de la marche en monophasé. Le choix de sectionneur aussi dépend du nombre de contacts de précoupure nécessaires dans la partie de commande. C'est-à-dire, بحال هنايا عندنا le nombre de contacts de commande كاين زوج. يعني كتقدر تكون هنا الفاز والنوتر وهادي السيركوي دو بويسونس phase 1, phase 2, phase 3. Le choix aussi de sectionneur porte visible par le type de raccordement. C'est-à-dire, هنا le type de raccordement soit à vis, étrier, ou bien à borne, à ressort. يعني les bornes ديالو كيكون فيها الرسور ولا كيكون فيه les vis. Le choix de sectionneur dépend aussi du type de commande et de cadenassage. يعني هنا التيب ديال لا كوموند ديالو سوا يعني بواني كيكون اما لاتيرال او لا فرونتال و بارفوا كيكون هنايا السيكسيونور فيه كادنا يعني كتحل تفتح بالساروت. Le choix de sectionneur dépend aussi du nombre de pôles. Le nombre de pôles du circuit de puissance. يعني les contacts du circuit de puissance. كاين اللي فيه 3 ديال لي كونتاكت كاين اللي فيه 4. يعني كاين اللي كيكون يعني تري بولير كيكون فيه الفاز 1 فاز 2 فاز 3 وكاين اللي كيكون فيه تيترا بولير فيه 4. يعني فاز 1 فاز 2 فاز 3 واحد اخر ديال النوتر هنايا. Le choix de sectionneur dépend aussi du calibre d'ampérage. C'est-à-dire كل سيكسيونور كما شفنا كل سيكسيونور عنده لومبيراج ديالو يعني كاين السيكسيونور اللي فيه 30 امبير كاين اللي فيه 40 كاين اللي فيه 60 سا ديبون على حساب يعني على حساب في الاستعمالات ديالو. يعني لو كاليبر كيكون بلومبيراج دوا كوفرير لانتونسيتي ابسول بار لو ريسيبتور يعني خصك تشوف الريسيبتور اللي غادي تخدمو وتختار السيكسيونور المناسب لذاك الريسيبتور. Choix du sectionneur, le sectionneur porte visible et cadenassable à l'aide d'un cadenas. كاين لي سيكسيونور اللي كيكون فيهم كادنا اللي كتفتح بالساروت كما قلنا ميمكنش تفتح السيكسيونور اون شارج يعني خص تفتح السيكسيونور ا فيد يعني الكورون خصو يكون نول. سيكسيونور بورت فيزيبل غادي نشوف واحد ليكزامبل كما شفنا في السامبول الكتريك سيركوي دو بويسونس كيكون فيه 1 2 3 4 5 6 يعني هنايا 3 ديال لي فاز 1 فاز 2 فاز 3 هادو هما الفاز 1 فاز 2 فاز 3 يعني 1 2 3 4 5 6 1 2
3 4 5 و 6 وعندنا هنايا 13 و 14 هاد 13 14 يعني هادي السيركوي دو كوموند يعني هذا هو السيركوي دو كوموند ديال ديماراج ديريكت دان موتور اسynchron تريفازي وهذا السيركوي دو بويسونس دان ديماراج دان موتور اسynchron تريفازي ا كاج بالنسبه لهذا ا كاج يعني غادي ندير هنا واحد الريفيزيون هذا هو السيكسيونور هذا الكونتاكتور وهذا الكونتاكتور ريلي تيرميك موتور يعني هذا غادي السيركوي دو كوموند وهذه السيركوي دو بويسونس